ما عرفتش مالها. قالت لي واش ندير الكاميرا normale؟ قلت لها اه حتى كريمة normale. قلت لها ديري لي كريمة normale، ماشي مشكل. كريمة normale. كريمة كاميرا normale. normale. كريمة normale. الدريات قلتوا لي ديري لي الاوكال هاد fin de semaine، ما كانش يمكن ليا، دابا يمكن ليا. انا معاكم دابا، كاع اللي طلبتوني غنطيبوا لكم اليوم. قلتوا لي les champignons، جابهم ليا في هادو. ما كتغسليش الشامبينيون؟ ما عمري غسلته. بالعربية واقيلا سميتو الفكيع. المهم الشامبينيون هو هذا، غنجيبهم كاملين. علاش كنجيب وحده بوحده؟ شي مرة كنحس براسي بحال شي وحده مكلخه كنبقى شحال كاين غادا. تما؟ 3 كيلوس. وهما ما شغلهم شوف الكيلويات، انا نعلمهم غير الماكلة. ويلا نبقى نعبر الكيلو، وقيلا 200 غرام هنا ولا ما شغلهمش هما في الكيلو. ويلي هادشي ما جايش بالكيلو. ويلي ويلي ويلي. الدريات ها هو القوق ياك، وها هو لا الدريات ها هو الشامبينيون. وهذا؟ هذا القوق اللي هو الكرشوفه، جابها لي حتى هي في الميكات هذه. المهم نتوما في ديوركم شريو الطريق، انا كنوريكم دابا غير هادشي. نرمي الكرفي بعدا ياك، بقاي انت حدا. وانت نا بعدتيني من تما. ماشي. الدريات ها هما، شوف ياك اللي كيقولوا لي كي كطيبيه، انا كنقول مثلا واحد جوج، ديما كنحسب ربعه، ما عرفتش علاش، غير عقلي كيحسب لي ربعه، انا ما كنحس، هو عقلي كيحسب لي ربعه. ها هما ربعه ياك، حتى هنا كنحسب بحال واحد جوج، واش القاعدة فيا نديروها ثلاثة ياك. نديرو هنا المليحه وهنا المليحه، حيت انا كنصب جوج نصيبات في مرة. نديرو هنا البزيره ونديرو هنا البزيره. شوفوا اختي ما تبينيش لك. لا. انايا obligé كندير لهم يطرد المعناوي، هو اللي كيطيب فيهم. نتوما ما ديروا لا معناوي لا والو، ديروا عربي وانتوما. سمحوا لي بزاف الدريات اللي كيخدموا في الكوزينة في اسبانيا كيكبوا يطرد المعناوي، اللي في ديورهم ما يكبوا والو. ها هو غادي ينصب هنايا، ها هو غيطيب هنا، غادي يطيب هنا. كتقولوا لي علاش كديري العافية مجهده؟ انا ما كنديرش العافية مجهده، كنديرها غير في الاول، في الاخر كنقصها، غير غيبدا يطبخ نقص العافية. دابا العدس، قلتوا لي عافاك خالتي داك العدس اللي كتاكلي كيشهي، شنو كديري فيه؟ ها العدس، ها غسل يدي وجهي. شفتوا العدس؟ ها نتوما شنو غنكب فيه، شوفوا فيا مزيان. لا نسيت ما جبتها. شوفوا اش كندير فيه، قربي هنا. انا هنا كيبان العدس؟ كيبان. ها نتوما كديروا هذا، هذا كينفعني في كلشي الدريات، في البايه في كلشي. شوفوا شحال درت، غتقولوا لي كثير ما كثيرش. شوفوا شنو درت، شفتوا شنو درت؟ كيشوفوا هاد الدرسيه، كيشوفوا. ها البزار، ها الكامون، عينك ميزان، ها شوية التحميره. قربي الجميلة انا مزيان. كيبان. كيبان هذا مقادير الطرق. وكلشي، خشي لهم في الجميلة شوف. كتشوفوا البنات. يلاه زيد. هذيك نقولها انا. ها انتم الزعفران شفتوه؟ قويتي ولا ما قويتش؟ لا، ها هو شفتو. خيزو، شفتوه؟ شافوا خيزو. ياك؟ شافوه. نقطة زيت البلدية، شوفوا جوج نص كاس زيت البلدية ياك الدريات. هكا ما كاين لا تقليه لا والو. انا راجعه بقي هنا. انا هنا. وين داليا؟ بلاتي ها هما الدريات المانيشان، شفتوا المانيشان. وغديروه هنا وغتحطوه في الكفاله وخليوه يطبخ على خاطر الخواطر. ها انا غنقص العافية، شتي، وهنا غنحرك، شتي كي نقص العافية. هادو les champignons، ها انا نقص العافية الدريات. وعندك تبيني الموس، غادي نوريهم واحد اللعيبة. ها هما كيطبخوا، ملي غيعود يطبخ هذا غنقص العافية. بلاتي نبينك ولا ماشي؟ لا المسله. الدريات كاع الطياب اللي كتقولوا لي غادي نديروا لكم ان شاء الله باذن الله، ما عنديش ال problème. واللي طلبات لي الطورتيه انا نوجدها دابا، غندير لكم فيديو ديال الطورتيه. راه ما كنتش وريتكم الاوكاد، ما تبينيش الموس ياك. لا ما قال تنبينيش. كيحيدوا لي ال live، هذا ماشي live. هذا ماشي live. وفي الفيديو عندنا الحقيبة الموس. موسي ما عرفتش. دابا نسول الناس ديالي يقولوا لي واش واخا نبين الموس في الفيديو ولا غير في ال live اللي ممنوع. دابا انا راه مع الزربه. دريات هاد البصله كنديرها هنا، شفتوها غطيح حتى هي مع القوق. كاين اللي كيبغي يقليها في الاول مع الربيع والثومه عاد كيرمي القوق. انا هاكا بلاتي وحنا نرجعو، انا نرجع معاكم كنحماق عليكم. دريات ها les épinards، الا عندكم طريين احسن. ها نتوما كترميو les épinards. دابا غادي نغطيه ونرجع معاكم في المرحلة الثانية. صافي شكرا المشاهدين. غنكملوا الطبق. دابا ها هو بدا كيغلي ياك. المساند الرسمي ديال دريسيه مطيشه الحك. ما لقيتش الثومه الدريات ماشي مشكل، ما بغيتش نعيط على الخفين نبقى عاد نمرض عليه ونبكي عليه وما كاينش حتى ال client اليوم. القضية كانوا اللي ال client ما جاو باقي ما. المهم ديا normal اليوم الناس كيجمعوا الفلوس للكادويات ديال راس العام، ما بانوش ليا بزاف الناس. ها انتوما درت غير المعدنوس بوحدو، اللي عنده القزبور يدير القزبور، اللي عنده الثومه يقردها ويديرها. ها هو الطبق ديالي. وفيا واحد القاعدة، انا هادو راه مغسولين، كنحماق على شي حاجة سميتها فلفله مصهده في العدس. شفتوها؟ بلاتي ملي غنكون كناكل وغنوريه لكم. سالا هاد.